السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان ان شاء الله غادي نديرو هاد الفيديو على لي طرافو دو فان ديكزارسيس. لي طرافو دو فان ديكزارسيس كاين فيهم بزاف د الحوايج، لي زيكريتور. اول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هما لي ستوك. لحقاش بقات لينا حنا دابا حنا في شهر 10 الاخر ديال شهر 10 11 الاخر ديال 12 شهر 12 كاين لانفونتير. دونك الاخوان غادي نهضروا على لانفونتير وكيفاش كيدار وشنو كيدار فيه وشنو هما لي زوبيراسيون كونطابل. هاد الفيديو موجه للناس لي ستاجير و لي زيتيديون ou les débutants في الدومين دو لا كونطابيليتي. ما تنساوش ديروا جيم، بارطاجيو الفيديو باش الفائده تعم. نتوكلوا على الله. اول حاجه الاخوان، اي شركه كيلكو سوا كيف ما كانت كيكون عندها ان ستوك، كو سوا ان ستوك دو مارشانديز ولا ستوك ديال ماتيغ بروميير ولا ستوك ديال لي برودوي ولا لي زونكور ولا المهم دي ستوك ولا دي بياس ديتاشي، بياس دي روشونج. يعني اي شركه عندها ان ستوك، وملي كيكون ان ستوك خاص لا لوا كونطابل exige de faire un inventaire، واحد لانفونتير بيرمانون ديال لي زيموبيليزاسيون. هي باش كنديرو حنا الدوتاسيون، لي زامورتيسمون، ستوك، لي شيك، لا كيس، لا بنك، شحال باقي عندك، شنو عندك، كاع هادشي كاين في لي طرافو دو فان داني ديكزارسيس. دونك الاخوان نشوفو شنو هما لانفونتير بيرمانون ديال اللي كيدار في لا سوسيتي. لانفونتير بيرمانون هو اننا كنشدو لو ستوك اللي عندنا، كو سوا مارشانديز ولا بياس ديتاشي ولا ماتيغ بروميير، كنشدوهم كنديرو ليهم ا كونطاج. يعني كنحسبو الارتيكل، شاك ارتيكل عندنا سوا في دي غيون، سوا في الماغازان ديال لا سوسيتي، سوا في لاتوليي. المهم كنشوفو لو ستوك اكزيستون في لي ماغازان اون كونتيتي اي اون فالور اور تاكس، لا فالور d'achat hors taxe. Comme ça, on valorise le stock اللي عندنا، le stock physique اللي عندنا en fin d'exercice pour constater un stock final في la comptabilité générale. يعني في la comptabilité générale la loi exige de faire un inventaire permanent ديال لي ستوك لي عندي. تريتمون دي ستوك، ملي كنديرو هذيك العمليه ديال لو ريسونسمون، لا فالور، الحساب، كان فالوريزيو ستوك، كنشدو هذاك لو ستوك اللي حسبناه، كنشدو لا كونتيتي فوا لو بري داشا اور تاكس يونيتير، وكيخرج لينا لا فالور دي ستوك اللي عندنا. هاد لا سوم كيعطينا ان ستوك فينال اللي كنكونطابيليزيو او نيفو دو لا كونطابيليتي. La valorisation au niveau de CPC,
la variation du stock de l'exercice. Pour la variation, on distingue la variation du stock pour des matières premières, fournitures et marchandises autres approvisionnement, ou la variation du stock des biens et produits des en cours de production. Stock de matières premières et fournitures, stock de marchandises et autres approvisionnements. Le compte utilisé ou 311, le poste 311, 31 3111 ou le compte stock des marchandises. Pour les matières premières, 3121. Voilà. Pour le compte de variation de stock, pour les marchandises, on utilise 6114. Pour la variation des matières premières et fournitures, on utilise le compte 6124. L'écriture comptable. On va voir les écritures comptables. Une remarque redingolo. Les approvisionnements non stockables, achats non stockés de matières premières, et ne sont pas concernés par l'inventaire. يعني شي حاجة نون ستوكي كنشريوها نون ستوكي، مثلا بحال الغازوال كنديروه في السطاسيون، شي حاجة نون ستوكي، مثلا بحال الضوء، بحال الماء، بحال التليفون. Ce sont des achats de matières et fournitures non stockées, ne sont pas concernés par le stock. C'est 1125. Donc غادي نشوفوا غادي نعطيكم كيفاش ممكن اننا ندوزو ستوك ديال ستوك. يعني في لا كونتابيليتي كوم سا اكسل. مني حسبت المارشانديز ديالي وهذا، اول حاجه كندير هي لانيولاسيون ديال ستوك انيسيال. دابا انا غندير ستوك فينال او 31/12/2021، غادي انيولي ستوك فينال ديال 2020 31/12. كيفاش؟ لو 1 كنجي في لو 1 0 le 1 le 1 le 1 2021, on procède l'annulation des stocks final dès 2020. كنديبيتي 6114 انيلا كون كتب ليبيلي. ليبيلي هو انيلاسيون ستوك فينال 2020. يعني غادي نعطي واحد لو مونطون زعما كوم سا ديال 1000، وكنجي هنا كندير كنخرج هاد لو كونط ميم ليبيلي بحال نفس ليبيلي. كنجي هنا وكندير 1000 درهم انيلاسيون. هادي اكريتور ديال انيلاسيون. كنجي او 31/12/2021 constatation de stock final. كنديبيتي